السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عواشركم مباركه ورمضان كريم ان شاء الله يلقاكم بالصحه والسلامه. اليوم غادي نشارك معكم هاد الوصفه ديال لي كيش او الفطائر السائله. كيجيو ساهلين ورائعين، ما غتعجني، ما غدلكي، ما والو، غتوجدي الحشوه وغادي تطحني كلشي في الخلاط وغديري شهيوه سهله ماهله ان شاء الله الرحمن الرحيم. وكنتمنى هذا الاقتراح ينال الاعجاب ديالكم. شكرا على تعاليقكم الزوينه الرائعه بحالكم. بالنسبه للطريقه ديال هاد الكيش او الفطائر اللي كتجي رائعه، عندي هنايا 4 ديال البيضات، هنايا 4 ديال المعالق ديال الدقيق ديال القمح غربلت وحيدت منه النخاله. عندنا في الحشوه الطون، الفرماج محكوك، الزيتون هنايا مهرمش، عندي شويه من لدان فيمي. بالنسبه للطريقه، بسم الله، كنديروا البيض في الخلاط الكهربائي، غنضيف عليه واحد الكاس ديال الحليب قياس كاس العنبه. بالنسبه للتوابل، عندي هنايا بودره ديال الثومه، عطاوني فيها شويه ديال المنسمات، الزعتر، شويه الفلفله حاره، عندي هنايا الملح. وغنضيفوا على هاد الخليط هذا واحد الخماره. دابا غادي نطحنوا كلشي. خليط مزيان، غنضيف عليه 4 ديال المعالق ديال الدقيق ديال الزرع. انا فاش كنت جربت هاد الوصفه هادي درتها بالفوي، ما جاتش مزيانه. من الاحسن في الخلاط الكهربائي كلشي كيتطحن مزيان. هنايا غادي ناخد طون. بالنسبه للطون هنايا واخده حك واحد، غنضيفوا عليه هاد لدان فيمي مقطع قطع صغيره، غنضيفوا عليه الزيتون. من الاحسن الزيتون كنهرمشوه بحال هكا، كيجي في الوصفات رقيق، ما كيجيش هكاك دي غوندي الكبار. وغنضيف شويه ديال الفرماج احمر محكوك، والباقي غيبقى للتزيين. غنخلطوا هذا الخليط هذا مزيان باش كل هالعناصر كتندمج. هنايا غادي نضيف عليهم شويه ديال الزعتر محكوك. صافي، هذا هو الخليط ديال الحشوه. قوالب ديال لي كيش دهنتهم بالزبده، رشيتهم بالطحين مزيان. دابا غادي نخويو الخليط. هاد لي كيش او هاد الفطائر كيجيو زوينين وساهلين. شي مرات تكونوا عيانين ما فيكم اللي وجد شي حاجه في رمضان ان شاء الله، هاد الوصفه راه ساهله، ما غتعجني، ما غتدلكي، ما والو. غتخلطي في الخلاط الكهربائي وغادي تميلونجي المقادير اللي ذكرت معاكم، وغادي تحصلوا ان شاء الله على وصفه رائعه. هنايا دابا غادي ناخذ هاد المعلقه هادي وكنوزعوا الخليط كامل. بالنسبه للتوابل اللي درت اللي فيهم الثومه والاعشاب المنسمه، راه داجا فيهم شويه ديال الابزار. في حاله ما شي حد ما حصلش على هاد التتبيله اللي درت انا، راه كتكتفيو غير بالملح والبزار وشويه ديال الزعتر.
فاش درت الحشوة كنضيفو عاوتاني شوية من الخليط ديجا راني مسخنه الفران. هادو ما كيطيبوش بزاف لان غير البيض اللي غادي يطيب فيهم والطحين ما ياخدوش اكتر من ربع ساعه يكونوا واجدين. دابا راهم طابوا وقبلوهم في الفران لان راه ما كيتعطلوش في الطياب. غنديمو ليهم دابا من الليمون وغنوضعوهم في طبق تقديمي ان شاء الله. غادي نقطع معاكم وحيده كيجيو بهاد الحشوه رائعه، جربوهم ما غتندموش على هذا الاقتراح ان شاء الله.